في زمن كترت فيه المغريات وتزين فيه الخبيث بثوب الطيب، ربنا سبحانه وتعالى بيقولك: قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث. ايه معنى الآية دي؟ ربنا بيقولك ما ينفعش تساوي بين الطيب والخبيث، حتى لو الخبيث شكله مغري أو الناس كلها ماشية وراه. الطيب الحلال النظيف اللي يرضي ربنا، الخبيث الحرام المشبوه اللي فيه ضرر أو معصية، حتى لو الخبيث شكله أكتر أو أسهل أو أسرع أو أمتع، هو خبيث ومش هيوصلك لخير حقيقي. ليه ربنا بيأكد على المعنى ده؟ لأن في ناس كتير بتفتكر إن الكثرة دليل صحة، يعني لو حاجة منتشرة أو الكل بيعملها تبقى صح، لكن الحقيقة الحق مش دايما مع الكثرة والباطل مش دايما مع القلة. ربنا بيقولك: ولو أعجبك كثرة الخبيث، يعني حتى لو شكله عجبك أو الناس كلها بتعمله ما تنخدعش. في الأكل والشرب ممكن تلاقي أكل منتشر بس فيه شبهة أو ضرر، زي الخمر أو أكل فيه مال حرام. الطيب هو اللي ربنا أحله حتى لو بسيط. في الشغل والرزق ممكن تلاقي شغل بفلوس كتير بس فيه غش أو ظلم أو ربا. الطيب هو الشغل الحلال حتى لو دخله أقل، لأن فيه بركة وراحة ضمير. في الكلام والمحتوى ممكن تلاقي فيديوهات أو ترندات منتشرة بس فيها إسفاف أو معصية. الطيب هو الكلام اللي يرفعك ويقربك من ربنا حتى لو مش عليه مشاهدات كتير. تخيلوا 2 بيشتغلوا، واحد بيكسب كتير من شغل فيه غش أو نصب، والتاني بيكسب قليل بس من تعب حلال. الناس ممكن تعجب بالأول، لكن عند ربنا الطيب هو اللي هيقبل والخبيث مرفوض حتى لو كتر. متنبهروش بالكثرة ولا بالشكل، اسألوا دايما هل ده طيب، هل يرضي ربنا، لأن الطيب هو اللي ينفعك في الدنيا والآخرة، والخبيث حتى لو عجبك هيضرك في الآخر.